السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة مغربي في فرنسا. اليوم عندنا فيديو ديال واحد الفور كنديروا فيه الضوء، كنديروا ليه الضوء ما كيشعلش، ما دايرش فيه الضوء كاع بخطره. المهم حنا غادي نديروا نيسيو، غادي نشدوا البريز ديالنا وغادي نديروه في الضوء، وغادي نشوفوا كيفاش ما دايزلو لا ضوء لا والو. ما عرفناش شنو هو المشكل اللي عنده. المهم حنا درنا البريز ديالنا في الضوء، غادي نشعلوه. غادي نشعلوه، والو ما كيخدمش، والو ما كيخدمش، والو ما كيشعلش فيه كاع الضوء. المهم حنا غادي نحلوه وغادي نشوفوا المشكل ديالو منين جاي. على بركه الله نحيدوا البريز ديالنا من الضوء، ونحيدوا هذا نحطوه هنايا باش ما يديرونجيناش، وندوروا الفران ديالنا باش نحلوه، وغادي نشوفوا المشكل ديالو منين جاي. المهم غادي نحلوه، غادي نحيدوا له. هو عندي شي فيسات هنايا، شي براغي عنده هنايا، غادي نحلوهم وغادي نشوفوا المشكل ديالو منين جاي. ناخذوا واحد الطورنفيس، ها هو، وغادي نحلوا كاع الفيسات هادو ها هما باش نشوفوا الفران ديالنا كي داير وشنو هو المشكل ديالو. المهم هاد الفرارن هادو راكم عارفين المشاكل ديالهم ما كتكونش واعره. الا عندك البياس ساهلين. انا غادي دابا نشوف المشكل منين جاي، لان ما دايش فيه الضوء. يقدر يكون الخيط ديال الضوء مقطع ما دايش فيه الضوء، ولا تقدر تكون مشكله اخرى. المهم حنا غادي نشوفوه، غادي نحلوه ونتيستيوه، وغادي يبان لينا الديفو منين جاي. المهم حنا كنحيدو الفيسات ديالو، ها الفيسات ديالو. انا الصراحه هاد الفرارن هادو الصراحه المشاكل ديالهم كاملين باينه، ساهله. المهم ماشي ما كومبليكينش، ماشي بحال لي ميكرووند ولا هادو ساهلين. المهم نحلوا الفران ديالنا، نحيدوا هادي ديالو، باقي واحد الفيسا هنا شفتوش. المهم نحلوه، وندوروا الفران ديالنا باش نشوفوا المشكل ديالو منين جاي. المهم ها الفران ديالنا كي داير من الداخل، ها هو هذه البوله، هذا الموتور اللي كيدور عنده ديال سميتو، عنده ديال تيحمر الدجاج. هذه ها هي هادشي اللي عنده، هذه ها هي سميتها عنده ديال المينيتري ديال سميتو، ديال طلع الفوق وتهبط لتحت. وعنده هاد المكانه هذه، وعنده هاد الترموسطه هذه. هما ثلاثه هنايا، ما عندوش شي حاجه اللي واعره والو. هذه البوله، هذا الموتور، هذه الترموسطه، وهذه المينيتري باش تطلع الفوق وتهبط لتحت وتخدمهم بجوج، وهذه المكانه. المهم دابا حنا المشكل ديالنا غادي نتيستيو هنايا، نشوفوا بعد الخيط ديال الضوء واش جايب الضوء، وديك الساعه عاد غادي نشوفوا المشكل. الا ما كانش من الخيط ديال الضوء غادي نشوفوه منين جاي. غادي نجيبوا الميتريكس ديالنا كما العاده، وغادي نديروا هاد السونيط كما العاده. ها هي نديروها هنايا، وغادي نتيستيو نشوفوا واش خدامه. ها هي خدامه. المهم دابا اول حاجه اللي غادي نديرو هو البريز، نقيسيو البريز باش نشوفوه واش مدوز الضوء. الا راه مدوز الضوء اذا المشكل ماشي منه. المهم الا ما قديناش نقلبوا من هنا، غادي نتبعوا الخيط فين جاي ونشوفوا فين غادي، لان كاين بعض الخطره هادو كيكونوا مديرونجيين ما كتقدرش تقيسي الخيط. المهم غادي نحاولوا بعدا نديروا هذا هنايا، واخا نشوفوا لا بغا يدخل هكذا، ونشوفوا دابا هنا هذا ها هو خدام، هاد الجهه هي خدامه. غادي نحيدوا هذه من هنا ونشوفوا الخيط الاخر فين غادي. الزرق ها هو دايز لهنا، ها هو
غادي نتيستيو ونشوفوا الخيط ديالنا واش مدوز الضوء. ها هو مدوز الضوء. المهم الخيط ما عندناش فيه مشكل، نحيدو هادشي ديالنا هنا. الخيط ما عندناش مشكل. قضيه الضوء تقدر تكون المشكل من هنايا عاوتاني. المهم غادي نتيستيو هاد حاجه بحاجه. هذه هي خدامه، هاد الترموسطا هي خدامه. نشوفوا دابا هاد المينيتري ديال اللي كيطلع الفوق، وهذه حتى هو كيديرها. هذا هو خدام. هذا هو خدام. هاد المينيتري هذا هو خدام. ها هو خدام الفوق والتحت. بقات لنا هاد المكانه غادي نقيسيوها ونشوفوها واش خدامه ولا ما خداماش. نحيدو دابا الخيوط، نجي نديرو مزيانين. هذا نحيدو، هذا نخليوه هنايا ونخليو الاخر باين. المهم هاد المكانه ما كتعطيش، هاد المكانه هادي ما كتعطيش، هاي والو ما كتعطينا والو. المهم المشكل ديالنا واقيلا غادي يكون من المكانه. حنا غادي نحيدوها وغادي ندير، نحيدو هادي بعدا، وعندها واحد جوج ديال الفيسات ها هما هنايا نحيدوهم. نحيدو هاد جوج فيسات هادو اللي هنايا باش نخرجوا هذيك المكانه ديالنا، لان تتبان ليا ما عاطيه والو. المهم هاي حيدنا الفيسات، هاي خرجت. هذه هي المكانه ديالنا دابا، هذه هي اللي كتحكم في الفران كامل. هذه المكانه هذه هي اللي كتحكم. المهم حنا حيدنا هذا الخيط باش تيستيناها، غادي نحيدو الخيط الاخر وغادي نتيستيوها. بلاتي ندوروها شويه، غادي نتيستيوها وغنشوفوها واش خدامه ولا ما خداماش. المهم ها هي ما خداماش والو، ما كتخدمش بخطره. هاد المكان هادي ما كتخدمش، ندوروها والو ما خداماش. اذا المشكل غيكون عندنا من هاد المكان هادي. حنا اش غادي نديرو؟ غادي نقلبوا على مكانه اخرى. هما عندي نخليو هادي هنا ونقلبوا على مكانه اخرى وغادي نشوفوها واش غير منها ولا ماشي منها. المهم هما عندي المكانات، عندي ها المكانات عندي موجودين. المهم غادي نشوفوا خوتها، ها هما عندي، ها هما هادو هما اللي خاصين. وحده في هادو غادا تخدم لينا. المهم حنا غادي نشوفوا اين هي اللي غادا تخدم لينا. المهم هادي ما غاداش تخدم، هادي عندها دوك الريوس من هنايا. هادي نشوفوها، هادي حتى هي ما غاداش تخدم لينا لان ماشي بحالها، عندها دوك الريوس من هنايا من تحت. ها ديفيرون على هادي. المهم هادي تقريبا بحالها، هادي هي كتشبه لها. المهم نديرو هاد المكانات هنايا نردهم لبلاصتهم. ها هي نشوفوها واش هي ولا ماشي هي. لا دخلت هادي راه مزيانه. المهم هي دخلت حتى ها هي. دابا هادي غادي نقيسيوها ونشوفوها واش خدامه ولا ما خداماش. هادي هي خدامه، هادي هي خدامه. هادي ما خداماش، هادي ما خداماش. هادي ما كتعطي والو، والو ما كتعطي حتى حاجه والو. هادي كتعطي، هادي كتعطي هاي. اذا المشكل غادي يكون غير من هاد المكانات. غادي نركبوا لها هادي ها هي وغادي نقيسيو الفران ديالنا واش غادي يشعل ولا ما غاديش يشعل قبل ما نديرو حتى حاجه. المهم ها هما الخيوط تعقلوا عليهم ساهلين. ها هما جوج خيوط هنايا، غنديروا واحد هنا وغادي نديروا واحد هنا
ها هو. وما غنديرو حتى حاجه، ما غنديرو حتى حاجه، غادي نركبوه والو، غادي نسيوه هكا في الضوء ونشوفوا الا هو راه شعل. اذا المشكل عندنا غير من المكانه. نديرو البريز ديالنا في الضوء، ها هو شعل. اذا المشكل عندنا غير في المكانه. ها هو خدام، ها هي البوله شعلات هنا، ها هو كيسخن، ها هو بدا كيسخن. اذا المشكل كان عندنا غير في هذه المكانه هذه. دابا غادي نحيدو البريز ديالنا وغادي نركبو هاد المكانه في بلاصتها. ها هي خوتها كتشبه ليها بحال ها بحال دابا هذه هي اللي كانت محروقه لي، هذه ما كدوش سي نورمال، لان هاد المكانه هي اللي كتحكم في الفران كامل. الا كانت خاسره ما كتشعلش، ما كيشعلش الضوء. وكاين بعض الخطره واخا كتكون خاسره كيشعل الضوء ولكن ما كتسخنش. المهم غادي نركب له هاد الفيسات ديالو، هانتوما شفتوه بطريقه سهله ما واعرش. اي حاجه في هذا الفران هذا ما واعرش تركب، خص غير البياس وصافي. الا كان البياس تركبوهم بواحد الطريقه سهله. المهم دابا حنا غنركبوا لها هذه الفيسات ديالها وغادي نسيو الفران ديالنا واش خدام ولا ما خدامش. حنا ركبنا الفيس الاول، ها هو ركبناه. غنشوفوا له الفيس الثاني باش نركبوها بلاصتها مزيان ونشوفوها واش غادا تخدم ولا ما غاداش تخدم. انا قلت لكم هاد الفران هادو ما مكومبليكينش في الخدمه ديالهم، ساهلين في الخدمه ديالهم. شنو هو خص على البياس وصافي. ما ركبتش، ما دخلتش في بلاصتها. المهم غادي نعاود نركب لها الفيس لان معذبه شويه. ها هي دابا، ها هي جات مزيانه دابا مزيانه. هاد الفيسات الصغار كيكونوا شويه معذبين في التركاب ديالهم. المهم ما عندنا سوق، غادي نركبوهم كيما بغاو غادي نركبوهم. المهم ها هو ركب دابا في بلاصتو، ها هو ركب. غادي نركبو الفيس الثاني ان شاء الله وغادي نسيو الفران ديالنا. ها هو ركب مزيان. نشوفو الفيس الثاني، ها هو الفيس الثاني صافي. وغادي نركبو الفران ديالنا ونسيوه ونشوفوه واش غادي يخدم ولا ما غاديش يخدم. انا دابا كنوريكم كاع المشاكل ديال الفرارن وديال الميكرووند. كاع كل خطره ندير لكم فيديو على فران وعلى ميكرووند باش تعرفوا كاع المشاكل ديالهم، لان المشاكل ديالهم باينين. شنو هو غادي نوريهم لكم حاجه بحاجه. دابا نركبوا لها هذه ديالها. قبيله ما كانش تتشعل. دابا نحيدوا هذه الميكريك ديالنا من هنايا وندوروا الفران ديالنا وغادي نشوفوا واش غادي يشعل ولا ما غاديش يشعل. ها الفران ديالنا نديروه في الضوء، ها هو في البريز ديال الضوء. قبيله ما كانش تتشعل له هذه البوله هذه، دابا هي ولات تتشعل. ها هي شاعله، ها هي شاعله. ها الفران ديالنا ها هو خدام، هو شاعل من الداخل، ها هو خدام. ها هو دابا كيسخن كلشي. ها دابا حتى هذه هي خدامه مزيان، ها هي طفات، ها هي شعلت، ها هي دابا خدامه. ها الفران ديالنا كيسخن مخير، انا كنحس به. ها هو كيسخن، ها هو كيسخن مخير. المهم نحيدو البريز ديالنا من الضوء ونركبوا هذيك الكاش ديالو. ها الفران ديالنا ها هو ناضي، شفتو بواحد الطريقه سهله ما فيه حتى شي حاجه واعره. الا عندكم غير البياسه راه ساهله باش تركب. يكون عندكم حتى الميتريكس باش تيسيو باش تقلبوا، راه ساهل ما واعرش داكشي. وحتى اللي ما عرفش شي حاجه، واللي بغى يسول على شي حاجه ما فيها باس يخلي لي واحد الكومونتير وانا غادي نجاوبو على كلشي. المهم ها الفران ديالنا ركب، نديروا له الفيسات هما
ما غنركبلوش كلشي باش ما نطولش عليكم الفيديو. غادي غنركب له غير شي وحدين باش يشدوا بعدا، وديك الساعه عاد نكمل انايا في خاطري. المهم ها الفران ديالنا ها هو ناضي، نتوما شفتوه غير بالضحك تصاوب، ما فيه حتى شي حاجه اللي واعره. ولكن الصراحه بنادم اللي ما يعرفش يتبع الفيديو حتى الاخر ويفهم البياسه. الا كانت محروقه كتحيدوها وكديوها لدوك اللي كيبيعوا البياس وكيعطيوكم خوتها، كاين حتى مشكل. انا عندي موجودين، انا عندي الصراحه موجودين، لان كنخدم هادشي ديال الفران بزاف والميكرووند بزاف، عندي البياس ديالهم كاع. المهم دابا انا ما نركبش الفيسات كاملين. ها الفران ديالنا ها هو ناضي، ها الفران ديالنا خدام بطريقه سهله، طريقه سهله خدم. ها بعد ما كانش تيخدم، ها هو دابا شاعل، ها هو كنطفيوه. ها هادي كنقولها لكم ديما، هادي هي اللي كتحكم في الفران كامل، راه ما كيطفى لا من هنا ولا من هنا. واخا كيطفى كتبقى هادي خدامه، كيكون باقي دايز له الضوء. المهم حتى كتطفى، حتى كتسمعوا ديك الطرق راه عاد طفى. ها هي دابا خدامه كتحكم مخيره، هاربوله ولا تشعل، ما كانش تشعل قبيله. المهم هادي باش تطلعوا، راك عارف نطلعوا الفوق لتحت الوسط. المهم ها هو كيسخن، انا كنحس به، تيسخن. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم، ونتمنى يكون عجبكم. وكل خطره غادي ندير لكم فيديو على هذا الشيء ديال الالكتروميناجي، حتى غادي تفهموا ان شاء الله كل شيء بشويه بشويه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.